مشكل. انا نهضر على الياس المالكي، غنهضر عليه ماشي كصيفتي زعما، انا نهضر عليه كواحد الانسان. انا في الاول الياس كنت مخاري معاه، كنت مخاسم معاه، فهمتيني، وما كنتش متفق قسما بالله، ولكن كنت جاي معول بغيت نطلق live، وقسما بالله عيطت عليا الوالدة ديالي، الوالدة ديك الوالدة بعيدة على هادشي ال social media، بعيدة قسما بايات الرحمن، قلت لكم والله شاهد فوق مني، قالت لي خصك تهضر على داك الدري. انا الياس الدراري كان عندي معاه مشكل ياك، طرا لي بيطرا مسكين دخل الحبس كذا، فهمتي، ماشي مشكل داكشي تطرا لاي واحد ماشي مشكل. استعملت لكم انا كلشي هادشي لاحظ بانه الياس فاش خرج من الحبس الدراري تبدل واحد شوية بالرجوله. نقول انا الصراحة فاش جا هضر معايا انا ما تنحقدش، انا واحد الانسان اللي في دماغي ولا اللي في قلبي غنحطو. جا هضر معايا بعفويه، هضرت معاه بعفويه، انا ما تنحقدش، فهمتي اش بنقول لك؟ ما الياس الدراري واحد الدري تنبان بحالو، واش فهمتيني، في مقتبل العمر حتى هو عنده احلام بحال اي شاب مغربي، بحالي انا، بحالكم نتوما اللي تتفرجوا، واش فهمتيني؟ فيكم دراري بيصوفي الوالدة، كاين اللي بيصوفي الوالد، كاين اللي مسكين بطوموبيل، كاين اللي بيمشي بخدمة زوينة، كاين اللي بيمشي للغربه. والله يسهل على الجميع اللي في قلبه بيض واللي فهمتيني اللي ناوي الخير، الله يسهل عليه، حيت في الاخر راه الله يعلم ما في القلوب. من الاخر هادشي اللي كاين. انا الدري فاش هضر معايا هضرت معاه، بغيت نشوف في راسي، بغيت نقول واش هذا الانسان تبدل فعلا، داك السيد تبدل، ما نكذبش عليكم، هضر معكم انا شاهد عيان، واش فهمتيني؟ دخل معايا تيضحك معايا تبدل، وطلع فاش يدخل معايا تمشي تلعب. انا واحد الانسان كي يجي يقول شي لحس الكابا انا ندوي، شي كان هذا هو لحس الكابا انا لحاس، انا غادي ندوي كراجل وغنموت كراجل، فهمتيني؟ وليحيى المنطق وليحيى بنادم اللي خصو يقول هادشي تندوي انا الانسانية والتعامل، انا ما تنساش الخير، ما نكرش الخير. مات ليا جدتي، هذاك السيد تيقول لهم في ال live راه جد الصابري ما تعزيو، تيجي عندي ال live تيتعاون معايا، واش فهمتيني، تيتعاون كاع مع الدراري تاع كيك، باش ما نكونوش نكذبوش، هادشي ما تيتكذبش، هادشي ماشي تيتغطى الشمس بالغربال، هادشي الواقع اللي تنعيشو. هذاك السيد اخويا عاون كاع الدراري في كيك، تجي سالي ال live تقول لهم دوزو عند فلان، سيروا عند هذا، الدراري ديروا like في هذا، ديروا شوف، ما نكذبوش على الله الاخوان الصراحة. انا الاول جبت تنهضر على راسي، انا streamer قديم، streamer زعما بديت، ولكن هذاك السيد جا وبدل المفهوم ديال ال streaming، فهمتيني، بالرجوله باش ما نكذبوش على الله، بغض النظر على الشخصية تاعو. انا كانت شخصيتي خايبة، وكنت نتلاقى مع بنادم وتنعاود story time وتنعاود الصمته لتحت للاخر، فهمتيني، وكان تيجي تيقول لي بنادم راه يهديك الله واحد النهار، واحد النهار فعلا هداني الله، ولكن ما هداني الله يجي الياس تا هو واحد النهار. فهمتي اش بغيت نوصل لكم؟ ال plan فين كاين الدراري؟ اول حاجة غادي ندوي عليها هو السب والشتم والقذف. حنا malheureusement اللغة تاعنا اللي هي اللغة العربية ولا الدارجة ما تتساعدناش، يعني مغربي اجي يسمع fuck ولا motherfucking fucking fucking shit هانيه، ولكن هذيك fucking motherfucking motherfucker يسمعها بالعربية ولا بالدارجة تتقصح. حنا هضرتنا شوف تنقول لك بحال تلبس هذاك الماسك ديال la piscine بصح الدراري والله تا بصح حنا الواقع هذا، فهمتيني؟ كاين شي ناس ماشي تقول لك لا حنا contre السبان، ولكن شي حاجة تلقى فيها السبان غتعجبو، ما نكونوش منافقين. نكتة ما فيهاش، اش نقول لك في النكتة، نقول لك شي نكتة ما تضحككش، نكتة تقول لك واحد كدا عند الخضار جا الخامرطو شي لعبه شي تخربيقه بحال هكا وتخريك بالضحك، باش نكونوا واقعيين. هذاك تخسارة الهضرة تيزيد من الحلاوة تاع واحد الحاجة. mais انا متفق بانه في ال social media دابا تخلطات، كاينين شباب، كاينين عائلات. انا تنتلاقى مع ناس هو وليداتهم تيقول لنا ولادنا تيتفرجوا فيك، يعني انا تبدلت هذيك المنظوريه، peut-être que انا حان الوقت ديالي باش نبدل خسارة الهضرة، peut-être que الياس جاي في هذاك ال processus تا واحد النهار يطرى ليه واحد ال plan اللي غادي يبدل. وانا الياس تيجيني واخا تيخسر الهضرة، ولا انا براسي كنت نخسر الهضرة، قسما بالله تنديرو حوايج زوينين على بنادم ما تيخسرش الهضرة. راه كاين فرق بين داك تيخسر الهضرة بفمو وكاين فرق اللي تيخسر الهضرة بالافعال تاعو. راه كاين مليار واحد تيخسر الهضرة وتيخسر شحال من حاجة وما تيهضر معاه حتى شي واحد، ولكن تنشوف بانه بعض الناس فاش تيدويو ولا تيقولوا واحد الكلمة تياخذها بنادم بجدية، فهمتيني؟ انا كنت في اكادير، وانا شوف باش ما هذا الموضوع ديال الامازيغ ما نهضرش عليه، علاش؟ حيت تفك ودوك الناس الله يعمرها دار، ولا كان شي واحد يهضر على الامازيغ باش نقول لكم انا طلعت للجبل وشفت الناس وشفت الشلوح كي دايرين، الله يعمرها سلعه. انا جيت راه بحال التوفاليه راه من ورزازه امي شلحه، انا راه سنتا شلحيت، زول العربية زونتا شلحيت، إشا اغيولا ظالم، ارشتا تيكليزيك الصباح مقاتل مع هذا نتعلمها باي طريقه. شوف الشلوح ما عندهمش علاقة بهذا الشيء، الله يعمرها دار ناس زينين. وسمحوا لي، ما انا ما نهضرش على هادشي هذا، انا نهضر على الناس اللي مديكلارين بالرجوله. شي ال plan اللي طرا الياس من عيط عليه بيكي ديال لعبه البارسا، طراو هاد المساوس هادو، فهمتيني؟ هذاك الدري تيهضر بالخير على المغرب كيما طرا لي انا في قطر. انا في قطر الدري مشيت تنسب، شكون اللي قال لك اش مكشوخه وداك الشيء بغى يطرا ليا؟ مشيت تنسب، راه ستوريات ديالي في الاول كنت تنسب، فهمتيني؟ واحد النهار سبحان الله العظيم جات تجيك كشخه وباقي تنسب من مورا كشخه مكشوخه، عيط عليا با امي احمد صافي تيتفرجوا فيك الناس كبار كذا الله يسهل. كاين اللي واخد بياخذ risque وكاين اللي ما بياخذوش. انا خدت هذاك ال risque صافي، حتى ما باقيش بغيت نسب، فهمتي اش بنقول لكم؟ علاش طرا ليا واحد الحدث في حياتي اللي خلاني نتبدل. Peut-être que داك الحدث تاع الياس باقي ما طراليش، شوية طرا ليه ما تعرف هاد اللعبة اللي طرا ليه ما هي الا خير. راه بعض المرات تنشوفوا شي حوايج بانه هي شرينا ولكن خير. واش ماشي نوصل لكم؟ الياس بيمثل المغرب في بطوله تاع اسبانيا، راه bien sûr فاش غادي يمشي غادي يهز ال drapeau، راه كيما حنا تنموتوا على ال drapeau. فاش مشيت لقطر ما تنقول لهم سميتي الصابيري، تنقول لهم انا مغربي وتنفتخر بالمغربيه ديالي، تنقول لهم سيدي انا جاي من المغرب وتجي ما مغرب. وفاش تدير شي geste زوين تيقول لك الناس ديال المغرب الله يعمرها دار، انا كبرت بالمغرب، فهمتيني؟ كيما حتى هو مشى للصبليون راه bien sûr غادي يكبر بالمغرب. راه ما يمكنش شي واحد يدير شي حاجة اللي تاجي ليه بلادو وتاجي ليه، راه ما يمكنش هادشي يبقى ترابنا. انا كنت في فرنسا جيت للمغرب، عزيز عليا ناكل لوبيا مع الصباح وحاشاكم نمشي جهة المنطقة ونبقى نحزق ونمشي ناكل اتاي والمزرعه حتى مغربية مزروعة فينا. تمشي في العالم غتبقى المغرب تعيبها ولا ما تعيبهاش، هاد المغرب فيها تربينا. انا ما نهضرش على راسي باش ما نتسماش انا، وانا نهضر عليه هو واحد، هو موضوع هذاك السيد اخوتي ديال الخير. شفنا في les lives ما مرة ما جوج تعاون مع بنادم. بان لي داك النهار في تيك توك مطالع مع واحد الممثلة مسكينه اللي من 3 سنين وسنين في التلفازه وضحكاتني وتفرجنا فيها، كنا في رمضان، شو مسكينه كي ودخل هو عطاها 7. هذاك السبعة ماشي فابور بالفلوس، راه كي كتتخلصني وتتخلص الياس حيت تنجلسوا 8 السوايع، راه ما ساهل ال stream الاخوان. راه كل اشوف باش نقول لكم بعدا تنهضر معكم وحميم بورشه، راه كل نهار تنعيط لامي وقبل ما نطلق ال live تنقول وحق الله بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة الا بالله، اللهم اني اعوذ بك ان اضل او اضل او ازل او ازل او اظلم او اظلم او اجهل او يجهل علي. تنعرف بانه اي ثانية تقدر تقلب عليا، نقدر نقول كلمة. راه يوتيوب ماشي هو ال live، الدراري بتاتا سولوني انا وسولو صحاب ال live، راه زلة اللسان. راه كيفاش بنادم تيستريمي كل نهار 8 السوايع وما يغلطش؟ سولوني 20 ثانية غلط اش دار لك بنادم؟ راه ما يمكنش ما تغلطش، راه حنا بشر. شوف انا حول الواتساب ديالي وقال لك ابواب يا بلاتي نشوف هذه قلت نباره هذه، فهمتيني؟ وابواب لانها ما يمكنش ما تغلطش. محلولين. علاش؟ عرفنا الله تنغلطوا، راه الله سبحان الله العظيم وتيسامح. شكون حنايا باش ما نسامحوش الغير؟ علاش بنادم فيه هذا الغيط؟ الناس الامازيغ الله يعمرها دار تنازلوا وعرفوا بانه دخلوا الدراري الانستغرام ديال صابيري و full support، دخلوا الدراري اللي كيتفرجوا فيا، دخلوا الانستغرام ديال باش الناس يجيو، دخلوا الله يرضي عليكم، فهمت؟ دخلوا با full support اللعيبات. راه الياس واخا زعما انا من نظري زعما يطرى لي هذا الشيء هذا، وهذاك اللي دعا ولا دوك اللي دعاو تنعرفوهم باش نذكر سميتهم باش ما ندخلش في هاد l'affaire. شي صحاب كنت تضعفوا قسما بالله الياس يخرج ويخرج باكثر قوة، حيت الناس اللي تيتفرجوا فيه تتاكد الموقف ديالهم بانه داك السيد غادي تيجي المزيان. هذاك راه مصدر ديال عندك الحق تدير شي حوايج اللي هما خايبين، حتى انا باقي تندير حوايج اللي هما خايبين، راه ما thank you الدراري، thank you full قلوبه تما الدراري، full قلوبه اخوتي، فهمتوا؟ full قلوبه. واحد الانسان والله يرحم لكم والدين، هذه وصية ماشي لالياس، لاي انسان، فاش تبي تحكم على واحد الانسان حكم بواحد الحاجة. حنا راه فلنا فينا الخايب، ولكن السؤال اللي تطرح راسو واش الخايب اكثر من الزوين؟ كان الزوين اكثر من الخايب لا ça passe دوز، كان الخايب اكثر من الزين خويا ما عندي ما ندير بك. كنا فينا الخايب وما كاينش شي واحد اللي مثالي. انا علاش ندوي على الياس الدراري؟ ماشي الحس الكابا ولا الكره، فهمتيني؟ هذا الشيء انسانيه، وهذا الشيء الخير اللي دار فيا انا ديال الدراري، فهمتي؟ انا خدام على راسي، فهمتيني؟ باش نقول لكم اللي كاين. غير هو حشومه شفت انا واحد الانسان اللي تعاون معايا، تيلعب معايا فيفا، تيلعب معايا GTA، مات ليا جدتي ترحم ليا عليه، داك النهار طرا ليا في كيك في مشكل دولي. thank you الدراري الله يعزكم. ما تنقولوليش انا قسما بالله بمحض الارادة ديالو، علاش هو بغى يكون هكاك؟ حشومه انا ما ندويش، انا ما دويتش، انا ما راجلش من الاخر. علاش؟ باش ندير الخاطر كاع، لا ندير الخاطر نموت راجل، نموت لحاس كما تيقول بنادم، وما نموتش اخويا ساكت وخايف على راسي. سيدي هاد الانستغرام نمشي الله يعاون شي واحد بيحيد follow الله يسهل عليك. المهم اخويا ما نخبيش داكشي اللي خصو يتخبى، خصو يخرج. واش فهمتي اش نقول لكم؟ هاد الناس اللي حاطين هاد الشكايات الله يجازيكم بخير، اعيدوا النظر في نفسكم. وراك تتبقى مسلم، راه حنا مسلمين، فهمتيني؟ واللي غلب يعف، واش فهمتيني؟ شوفوا الوالدين تاع هذاك السيد، شوفوا العائلة تاع عنده خوه، عنده راه هذا الحبس راه ما تبغيش لعدوك، عندك جوج ما تبغيهمش لعدوك، الدرسه والحبس، راه ما يمكنش، راه تعذبي بنادم دابا. شوفوا انا كيولي كي كنت تشوفوا كيولي، راه بعض المرات الانسان تيخصو واحد ال processus، فهمتيني؟ الهداية راه انك لن تهدي من احببت ولكن الله يهدي من يشاء. خلي الدري، شوف فاش شي واحد تلقاه واصل ما عمرك فهمتيني تحسدو عنده، راه انت مخبي لك الله رزقك، واحد النهار غادي يجي. ولكن باش ينوض بنادم هذا داعي، هذا 30 مليون، انت جيتي 30 مليون و10 اش غدير به؟ اش غدير بها؟ تشري بها طوموبيل، غتفرش، غتخشى لجين ما في شي حيط. اش بغيتو كل ولادك الحرام، بغيت تدخل عائلتك فلوس الحرام، فلوس عرق واحد اخر شي عرق. راه الياس هادشي ضرب 8 السوايع، داك النهار التقيه لهم. في ال live انا ذاك النهار نعس في ال live، هاد الدراري تنخدموا، راه ال live شي تصحاب هاد مساهله، جيت اجي live في بلاصتنا والله ما ساهل. والله الدراري لا كل نهار تنفكروا كيفاش ما نغلطوش وكيفاش نبدعوا، راه تيتفرجوا فينا دراري صغار، عندنا مسؤولية. غلبوا الدراري عافاكم على les commentaires مقلوبة please. تيدير شي لعيبات كما كاين شي حمير حاشاكم، ولكن خصكم تشوفوا بانه بزاف كاين واحد les commentaires باغيين يبانوا، غلبوا عليهم نتوما هنايا في انستغرام، غلبوا عليهم بالقلوبه، هنا في انستغرام غلبوا عليهم بالقلوبه please، كنطلبكم الدراري فيكم في هذا ال live تيخدم غلبوا عليهم بالقلوبه، فهمت؟ كاين شي حمير حاشاكم في هذه الدنيا، ثق بيا، تعيا ما تجي وتعيا ما تكون حقود، اجي تقلب. ماشي في الشات ديالي، في الشات هنا في انستغرام حقودين تقلبات غير عليهم، وانا الحمد لله باقي غادي بخير وعلى خير معايا دعاء. والله الا شتي منين امي قالت لي هضر راه حشوم. وكاين واحد النوع ديال البشر راه ما عمرك غادي تبدل ليه الافكار الرجعية اللي في راسو. علاش؟ حيت هو هكاك داير، سوا محروم في عائلته، سوا فهمتي راه تلقى المشكل مع بحال هاد الفئة هادو، مريض حاقر عليه شي واحد. اما الناس ولاد الخير فهمتيني راه تلقاه ما عندوش تيقول الحمد لله. وفاش القضية تتوصل بانه تقيس الوالدين ولا تقيس الخوت ولا العائلة، تيقول لك انا لا، راه فهمتي بالرجوله باش ما نكذبوش على راه كنا خرت نموت. مات لي جدتي ذاك النهار مشيت للمقبره اخرتها تتموت، غسلتو بيديا، تتولي هي جسمها معلم تيتحرك، تتمشي تتحطو عليك تهبط ليا جوره تتلاقى مع داك اللي خلقك بالرجوله. الله يرحم الوالدين. زعما انا تنهضر على راسي، اللي بغى ياخذ شي فكرة عليا ياخذها، اللي بيقول شي حاجة. شوف ما عمرك تقدر تبدل الافكار تاع الناس. انا تنهضر مع الناس اللي تيعرفوني، وتنهضر مع الناس اللي عارفين الحقيقة تاعي. ولا شي واحد تلاقى معايا شي نهار في شي كيوسك، ولا كيما الناس تاع اكادير اليوم الله يجازيهم بخير تيتلاقاو معايا تيضحكوا ليا، والله ماشي خليني بعد ما تنخلص اتاي ولا المسمان تقول لي سير. طيبوبه الناس راه حب الناس راه نعمه، اما تتشراش بالفلوس. طلع انستغرام بالفلوس، الفلوس ما تيشريوش كلشي. السعادة ولا اللعيبة تاع حب الناس نعمه. انا بغاك الله تيحبب فيك الناس، راه حب الله راه نعمه. شي لا حبك على حبك تيحبك الله تيعطيك ديك النعمة تاع تكون مقبول. وبالرجوله هادشي تاع انا عييت الدراري. علاش ولينا تنعيشوا وسط واحد العالم مظلم حقود؟ شوفوا السواعده هذوك اللي عرضوا عليه الكينغز ليك تيكبروا به. علاش حنا فاش شي واحد مغربي تيطلع لشي تظاهريه ما تيكبرش به بنادم؟ حرام الدراري، راه حشومه، راه تنبقاو مغاربة صاحبي. راه تكون انا مقاتل مع شي واحد، une fois نشوفو تيمثل المغرب رايه معاه السلام عليكم. علاش بنادم بيبقى تيحقد؟ هذاك غادي اسيدي رزقو هذاك، ولا انت مسألك عليك الله خا طلع تكتشف لنا شي كوكب جديد، ولا ايلون ماسك يسني معاك شي contrat، راه ما تتعرفش اش مخبي لك الله. راه تقدر تكون غادي في واحد الطريق مزيانه والله مكتب لك شي حاجة، تتغلط ديك الحاجة تتفشل صافي. علاش؟ حيت انت خالفتي القوانين تاع الطبيعة. راه شوف الله تيشوف، راه ان الله يمهل ولا يهمل. راه حنا مسلمين، تنساو بانه مسلمين. بداو تخدموا logique الاسلام في الحياة تاعكم اليومية. غفرتي لواحد السيد يغفر لك الله، طرفتي دجاجه انت شي واحد غادي يطرف لك، عاونتي شي واحد، فرجتي شي واحد كربه اجي يفرج عليك. وهذا الشيء اللي كاين، حيت ماشي معقول فهمتي. في الاخر اسيدي حتى انا سبني، راه حتى انا سبني الياس. علاش انا ما مشيتش للكوميساريه؟ عرفتو اخويا اش بغيت نقول ليه؟ قلت الله يهديه، وفي الاخر هضر الله وجا هضر معايا وتنضحك انا وليت صحاب. ما نحقدش. علاش نحقد؟ نحقد على العامر، نحقد على شي حاجة اللي خصها تحقد عليها، نحقد على شي حاجة اللي هاجي خصني نحقد عليها، فهمتيني؟ نحقد على شي حاجة اللي oui هاجي نحقد. ولكن باش كلمة انا طرا ليا plan، مشيت عشري للقطار وخلص عليا واحد السيد الكعبة، يا بنادم يقول لي انت فلوس واني كسبت. في ذاك القطار ولا المونديال تلبس لك كشخه وتلبس واحد الصنداره وشوف. رجليا طابوا ليا في سبيل باش نضحك، نشوف واحد الانسان ضحك تيعجبني الحال، واش فهمتيني؟ وكتبوا عليا الجرائد، كاين شي جرائد بلا ما ندوي عليهم عارفين راسهم اش تيسواو، بنادم تيبداو تيلفسوا فيه في les posts ويحطوا كذا. تقيوا الله، تقيوا الله، راه تموتوا، راكم نسيتوا واحد النهار تموتوا، راكم نسيتوا واحد النهار تلاقاو مع اللي خلقكم، كي غادي تلاقاو معاه. راه شوف، كل من عليها فنى يا المعلم، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاكرام. تفكروا كاين الله، راه الله فاش يشوفك تعطي راه تيزيد، ولئن شكرتني لازيدنكم. الحمد لله. شوف شو كي كنتو شو كي وليت، انا ما عمري تخيلت انا نولي انا بحال هكا، قسما بالله. انا قلت ديما نبقى نسب وديما غادي هادشي والله، ولكن الظروف تاعي حتمت عليا نبدل، حيت عرفت بانه كاينين عائلات وكاينين الناس يتفرجوا فيا وكاينين ناس صغار. شوف هذاك السيد تا واحد ما لزم عليك تجي ليه follow، ما عجبكش المحتوى تاعو skip. اي واحد في الانترنت ما عجبكش المحتوى تاعو skip، الا ولا داخل عند داك السيد، الا ولا داخل حيت قال شي نويطه ضحكاتكم، باش ما نكذبوش على الله، ما كاينش فينا شي واحد ما ضحكوش الياس شينار، باش نكونوا واقعيين، فهمتيني؟ وهذا الشيء اللي كاين. زعما انا بغيت نقول لكم، انا شوف بغيت نهضر على هذا الشيء هذا، عندي هاد الارقام في الانستغرام، انا ماشي دايرهم على قبل العياقه، بالرجوله، ومن الناس دايرين لي follow الا ولا نتفوبر على راسي انا بشي كوكله شهية دايرة شوية شي 100 درهم 150 درهم، ولكن ما نبوزيش على بنادم، دير انستغرام باش نشارك مع بنادم داكشي هذا ضحكني بهادي، ولا شي مدينة مشيت لها ممكن حتى هو يخلصها، ولا شي لعبه اللي في المتناول ديالو. حنا انستغرام ما نديروش بوز بولدهم والحماق وكدا. حنا حتى هاد السيد عيط عليه بيك، عاد واش تصبوا عليه المصائب. راه في الاول فاش ما عيطش عليه بيكي كلشي كان هاني، فهمتيني؟ تا عيط عليه بيكي وطلع معاه، راه بالعكس خاصك تفتخر، يكون كيما بغا يكون. راه كيما انا كنت طلعت ولا كنت طلع شي واحد اخر عاد يفتخر به بنادم. واخويا الصبيري، وانا كنت نسب وفي قطر الحمد لله كبر بيا بنادم، وما عمرني خيبت المغرب. ديما تنقول لهم ديما مغرب ونهز ال drapeau ونجري به هنا قطر. الوقت من اسيدي تنبات بالزنقه، يقول لك طلاب اللي خرجوا عليا اشاعات في هذيك قطر. اسيدي يقول لي بي، تقول المهم جيت خليت صوره بلادي زينة، وغنبقى ديما تنتقاتل على صوره بلادي وديما مغرب، بغا بنادم ولا كره. غير هو هذا الغيظ وهذا الحسد اللي كاين في هاد les réseaux sociaux عييت منه، عييت من بنادم toxique. راه تتحارب خوك اللي بحالك بحالو في الوضعية. انا دوك اللي خصهم vraiment تهضر عليهم ما تتهضرش عليهم. راه كاينه شحال من حاجة خصها تهضر عليها اللي هي اكثر وبزاف وما تيدويش عليها بنادم، تيشوف غير التفرتيت. خوك الدرويش تشدو، هذا هو خوك الدرويش، بحالك بحال الدرويش. لا انا واحد هذاك نص الخبز راه لهاد الجي وتبدا تعطي عندك الكرسي تقرطط. لا هو شوف راه الطاقة السلبية شنو هي؟ شي يكون كنا تنخدموا بواحد اللعيبة ديال بنادم تيمشي لخدمته وتيجي عنده ال boss ديالو، جا تيرا، وتيقول اعوذ بالله مش الراجل. حنا لا، واحد تيبقى تيضرب واحد، واحد تيبقى تيضرب واحد، وديك السيد. دراري please اللي كتفرجوا فيا دخلوا ال live عنده، دخلوا ال live please. باش غوت عليك واحد الانسان اسيدي مرحبا، الله يرضي عليكم please الدراري. باش نكون حيت علاش انا سمعت بانه الناس ديال الامازيغ تنازلوا، الله يرحم لهم الوالدين ودوك الناس. شوف يقدر هو ما قصدش، ويقدر فهمتي، راكم عرفتوا قلت لكم انا ال live شرحت لكم ال live، انا ال live قلت فيه العجب. انا ال live راه تنقول بعض المرات كيفاش تتعيط عليا امي اش تتقول، ديما امي تتعيط عليا با حمدان، هكا تقول يا با حمدان، وابعد من السياسة وابعد من الاسلام وابعد زعما ما ندويش، حيت بعض المرات شي ايات قرانيين غالطين تيجيو دوك صحابي وداك حسن المسلم، لماذا قلت هذا يا اخي وسنقبضك ونفعل بك يا ودي. انا راه بغيت نقول حاجة زوينة، انا بعض المرات تيخونني التعبير، انا بعض المرات I am speechless، بغيت ن speechless لي ما عرفتش اش نقول. علاش؟ حيت حنا عندنا واحد ال tuyau من القلب للفم. انت peut-être que عندك هذاك الانبوب، وداك الانبوب مع الكبده، ومن الكبده البومزوي، وبالبومزوي جايب الدور على ظهرك. انا عندي ال tuyau دايز من القلب، اي حاجة تنفكر فيها تدير غواق السق circuit تطلع. كانت زوينة كانت خايبة. انا بعض المرات امي تنجرحها بلا ما نشعر، تقول لي اش تقول امي، تتقول واش تعرف اش تقول، تنقول اسمحي لي الوالدة كنا تنغلطوا. يعني الاخوان كفانا من هذا، الله يجازيكم بخير، الله يطلق صراحة هذاك الدريري الياس، الله يسهل عليه والله يحفظ ليه ميمتو با، حيت انا تنفكر في الام والبا اكثر، فهمتيني؟ والياس والله الا دار عقل، انا تنشوفو كي ولا تيتعامل معايا، انا ما بقيتش تنسب وتنحاول ما نسبش، وراه باقي تنسب باش ما كونش كذاب في les lives تاعي باقي تنسب، مرة مرة تزلق لي شي كلمة، راه ما يمكنش نتعافى بحال شي مرض. وقسما بالله الام ديالو ولا البا تلقاهم في واحد l'état catastrophique. راه لا عذبتي الوالدين تاع هذاك السيد بحال عذبتي حشومه، بنادم دخل صافي والله الا تندخل. يا ربي اخويا دوك برقادي يا ربي شوف هاد اللايفات، يا ربي اخويا شوف هاد اللايفات. قال لي امك، قلت له شنو هو؟ قلت له امي. قال لي لا راه ماشي امك، امك على راسنا. تيعرف معامل. يعني الاخوان شحال من واحد فرحوا في تيك توك، شوفوا الزوين اللي دار داك السيد، تبرع ب 5 المليون الحوز. انا تنشوف دار كلشي زوين صراحة، فهمتيني. كاين كسليك راه باش يجيو راه الياس، باش نفهمكم الدراري دوك اللي تيبيو يحاربوا الياس، اول حاجة داك اللي بيحارب الياس راك عرفتي راسك ما عمرك تقدر توصل ليه، فهمتيني. alors كنت ولد مدينتك خصك تعاونو، خصك ت supporter. انا ولاد مدينتي ادم بالريحه والتكاليفه الانجليز تنفرح ليه، ولاد مدينتي نفرح ليهم، مراكش مثلا انت عشيرك تفرح ليه. علاش تبقى تخيل معايا بنادم راه واخا زعما توصل تاعك وتصيفط هذاك السيد للحبس، فهمتيني، راه ما هادشيش، بالعكس غادي تزيد الحقد تاعك تاع بنادم كي عادي يكون وجهك تلاقى مع بنادم بالزنقه، ضربتي خوك وعشيرك. شوف فاش تكون تدوز انت واحد الانسان واحد الحاجة وتخاصمت، انا ساب بنادم البرقادي شنو ن déclarer بيت، انا عارف عليه تتفكر لا مرة ما جوج ما اربعة ما ثلاثة ما خمسة، معايا لي بوبونيات معايا. انا تنهضر تنوصل الافكار شي ناس اللي واعيين، تنقول ربما وعسى شي واحد في هذا ال live هذا تكون عنده شي pouvoir ولا يكون شي انسان عاقل ولا كذا. alors que الناس دابا راه ما بقاش شي واحد تيتفلى على الناس في الانترنت، كلشي ولا عارف اش بغا، الناس وعات، كلشي ولا عارف اش طاري. ولا انا بنادم تيجي عندي تيقول لي او طلعتي ال reach اخو احمد، دري صغير تقرا في الابتدائية وستريمتي في كيك اليوم يا المعلم رفستي.